السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم بنتكلم وياكم عن كيفية القيادة في البر، ويانا اليوم النيسان. بنستخدم النيسان اليوم، بنتكلم عن الأمن والسلامة في البر، وبعدين بنتكلم عن طريقة القيادة في البر. بنقسم هالفيديو لثلاث أجزاء. أول شيء المعدات اللي لازم تكون ويانا، ثاني شيء شو الأشياء اللي لازم نسويها في السيارة، ثالث شيء طرق القيادة في الرملة. أول شيء نتكلم عن الأدوات اللي لازم تكون ويانا. أهم واحد شو؟ تاير السبير. دايما خلوا وياكم تاير سبير، لأن في البر يمكن التاير يتفسد لأن دستوا حصى أو شيء حاد فيتفسد التاير، فدايما خلوا وياكم تاير سبير. ثاني شيء وايد مهم إنه يكون وياكم ماي. الماي وايد مهم، لأن سبحان الله غرزتوا واستوى شيء هذا بينقذ حياتكم انتو. عقب عنا القلص دائما خلوا وياكم قلص. ليش تحتاجون القلص؟ تحتاجون القلص لأن يمكن تحصلون حد مغرز محتاج حد يساعده، أو يمكن أنتم تغرزون يمر حد يبى يساعدكم بس ما عنده قلص، فتاخذون وياكم قلص دائما، وإذا تاخذون اثنين بعد أحسن يكون عندكم سبير. ثالث شيء طفاية الحريق. الطفاية بعد مهمة لأن ما تدرون سبحان الله ظروف شيء استوى أي شيء يلبق عندكم الطفاية. كيف تستخدمون الطفاية؟ بتحصلون فيديو نحن سويناه في القناة، ارجعوا للقناة بتحصلون فيديو يشرح بالضبط كيف تستخدم الطفاية. عقب نحتاج آلة حادة. هني جايب أنا وياي آلة حادة كبيرة تنفع إني إذا احتجت إني أقص شيء مثلا عندي آلة حادة. عقب عندي الشيول بعد مهم. ليش؟ إذا غرزتوا ما قدرتوا تطلعون الشيول بيساعدكم، بتحفرون عن التاير، بتحفرون من تحت الموتر، بتقدرون تطلعون من التغريزة. بعد تحتاجون شارجر، لأن التليفون إذا فضى ما بتقدرون تتواصلون ويا حد في نص البر. وايد مهم يكون عندكم شارجر. آخر شيء عندنا ولاعة وكبريت حسب نوري ضوء، إذا احتجنا لأي سبب إن نحرق شيء عندي ولاعة وعندي كبريت. القطعة الأخيرة هي الإبرة مالت الولف، اللي هي تبطل الولف في التاير عسب ننسم عليه ونخف الهواء بسرعة إذا لا سمح الله غرزنا أو احتجناها لأي سبب أو لآخر. يفضل بعد ومو ضروري وايد، لكن يفضل انه يكون عندكم كومبريسر هواء حسب اذا طلعتوا تردون تعبون التواير هواء. وبعد البترول، دائما تاكدوا ان عندكم بترول كفايه قبل ما تدخلون البر. في نقطه نحن دائما ننساها وهي لا تدخلون البر وحدكم. انا وياي اليوم عبد الله الزرعوني. عبد الله شو اخبارك؟ الحمد لله. وياي عبد الله حسب دائما يكون في تواصل بين اثنين، نقدر نساعد بعض اذا استوى شيء لا سمح الله. الحين ننتقل للخطوات اللي لازم نسويها في السيارة قبل ما ندخل البر. الحين بنتكلم عن شو الخطوات اللي لازم نسويها قبل ما ندخل البر. نبدأ أول شيء نخف الهواء من التواير. ببدأ الحين بخف الهواء من التواير. بالولف بخفه تقريبا 15 ثانية، إذا بدون ولف يمكن 90 ثانية. تبون ضغط التاير يكون تقريبا 20 بي اس اي. 20 بي اس اي اوكي. فببدأ وبخف الهواء من التواير. دائما تبون تحطون عينكم على حرارة ايل الماكينة وايل الجير، دائما تأكدوا انه مو بحارين. اذا حار الايل وقفوا السيارة وتريوا لين يبرد الايل. لو تفتحون البونيت بعد افضل يكون. عقب شو بتسوون؟ بتحطونه على الفور اتش. اول شيء تسوونه تحولونه على الفور اتش. عقب عندكم تراكشن كنترول بتحطونه اوف. اذا كان موتر امريكي مثل الجيمس تموا راصين عليه كم من ثانيه الين ما يطلع لكم في الشاشه ان ستابلي تراك اوف. فالحين بحط التراكشن اوف. اذا في ساند مود بختار الساند مود. اخر شيء عندي اياه في مواتر مثل الجيمس تقدرون تسكرون فيها الاير باج. اذا بتدخلون البر سكروا الاير باج. الحين ايش بنسوي؟ بنتكلم عن كيفية القيادة في البر. شو هي الطريقة اللي نسوق فيها في البر؟ أول شيء نسويه إنه يكون الجير في جير واحد أو اثنين كحد أقصى. ما نسوق والجير في الدي. في الدي أبدا ما ينفع، الموتر ما يكون فيه عزم في البر، فخلوه في جير واحد أو جير اثنين. الحين بجيب الجير في الدي، عقب بلفه في المانول بنزل لين ما يوصل رقم واحد. يطلع عندي
رقم 1 على الشاشة. إذا بديتوا تسوقون حولوه جير 2، إذا بتصعدون شيء مثلا ردوه جير 1، إذا قدامكم عرقوب تبون تصعدون فوقه ردوه جير 1، إذا السواقة هادية خلوها جير 2 أحسن عشان توفرون في البترول. ثاني شيء تبون تسوونه، ثاني شيء لا تدوسون بريك في البر. ليش؟ إذا دستوا بريك تشوفون شو استوى هني؟ خلني أراويكم. الرملة تجمعت قدام التاير، شوفوا التاير نزل تحت، شيء رملة قدام التاير. هاي الرملة بتخليكم تغرزون إذا دستوها حين. فلا تستعملون البريكات في البر، دائما خلوا الموتر يوقف روحه أو يوقف شوي شوي. إذا بتستخدمون البريك خلوا البريك وايد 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 خفيف. أي بريك قوي بيخليكم توقفون بهاي الطريقة وتغرزون. شوفوا من ورا نفس الشيء، في رملة متجمعة قدام التاير، يمكن تبين انها خفيفة ومو بوايد، لكن الحين اذا حاولتوا تدوسون الموتر يغرز. فلا تستخدمون البريكات في البر. النصيحة اللي عقبها نبغى نخبركم اياها، لا توقفون على صعدة الا لو تبون تردون ريوس. اذا تبغون عقب ما تخلصون تنزلون ريوس اوكي وقفوا الموتر على صعدة. دائما خلوا الموتر ويا الجاذبية، لا توقفونه على ارض مسطحة ولا توقفونه عكس اتجاه الجاذبية. الحين مثلا لو هالنيسان بغى يصير فوق، زين بغى يمشي سيده وهو شوفوا كيف واقف وهو مايل على ورا، شو بيستوي؟ بيغرز. شوفوا شو يصير؟ ما يقدر يمشي. الحين لانه في اتجاه الجاذبيه ورا، اذا رد ريوس بيكون اوكي. شفتوا كيف؟ رد على نزله. فدائما وقفوا على نزله، لا توقفون على صعده او على ارض مستويه. الارض المستويه نفس الشيء ممكن تغرزون عليها. النصيحة اللي عقبها هي، إذا أنتم واقفين لا تعطونا ريس مرة واحدة، دائما ابدأوا شوي شوي. إذا بديتوا شوي شوي الموتر بيمشي. إذا ما بديتوا شوي شوي ودستوا مرة واحدة شو يستوي؟ التاير يحفر. شوفوا كيف؟ يحفر ويستوي صعب عليه ويغرز. فدائما ابدأوا شوي شوي ووقفوا شوي شوي. غير عن هذا، نفرض الحين بغيتوا تلفون تسيرون هناك ورا، دائما لفوا لفات كبيرة، لا تكسرون السكان فل وتلفون لفات كبيرة، لأن اللفات إذا كانت صغيرة يمكن تغرزون. فدائما خلوا اللفات كبيرة. آخر شيء نبغى نقول لكم إياه، تفادوا أن تنزلون على قص. دائما انتبهوا، القص يكون مثل ما أنتم تشوفون، مرة واحدة العرقوب كأنه ينقص وينزل الرمل على تحت. هالشيء ممكن يكسر لكم البمبر قدام إذا نزلتوا عليه. فدائما حاسبوا، لا تمشون إذا أنتم ما تعرفون شو قدامكم. إذا قدامكم قص تفادوا القص. إذا كان لابد أن تنزلون على قص، في طرق للنزول عليه يعني، لكن لازم تحاسبون. دائما انزلوا شوي شوي، دائما شوي شوي. إذا ترومون على صوب بعد لا تنزلون سيد وجه الموتر تحت، يكون أفضل. بس السكان بعد لازم تكسرونه عكس النزل. أسهل شيء تفادوا القص، لا تصيرون عند القص وابتعدوا عنه قد ما تقدرون. آخر شيء تبون تسوونه، إذا ما تبون تطيحون في قص اتبعوا الآثار. أسهل طريقة عشان تعرفون إذا كل حد ساير من هالصوب أكيد ما شيء قص هني. فكملوا دائما وين ما الناس ماشيين، إذا تبون إن ما تعورون راسكم. إذا تبون تمشون بدون درب عادي، بس تحملوا عن القص. في الختام نبغى نقول لكم تحملوا في الدرب، تحملوا في الرملة، دائما لا تسيرون رواحكم، تذكروا النصائح اللي نصحناكم إياها، وأهم شيء سلامتكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Turn